كان واحد النهار كلشي فيه زوين بخير، كتفكر حتى فشي حاجة، حتى شي حاجة ما شاغلاك. في واحد اللحظة لقيت راسك محتاج لكلشي وما قادر دير حتى حاجة وما كاينش اللي كاري لك، لان في هذا الوقت انت كتحتاج لواحد الانسان اللي يكون في جنبك وانت خاسر، اما الا ربحتي راك دير كلشي. عمر ديالي دابا 28 سنة، وصلت لواحد l'âge اللي خرج ببزاف ديال الاستنتاجات في هاد الحياة، ولكن ما عندك ما دير بهم. الوالدين مشاو، العائلة بانت على حقيقتها، القلب شبعان جروح، الظهر شبعان ضرابي، العقل bloqué، مشاكل، ذكريات، تفكير ليل ونهار. هذه هي الحياة. بنادم غلط، بنادم غلط، واي واحد في هاد الحياة كيفيق، غير هو كله كيفاش كيفيق وكله امتاش كيفيق. كاين اللي كيفيق وهو باقي في ال départ، كيستدرك داكشي اللي خاصو يستدرك، والديه حداه، كيعرف قيمتهم، كيتلفت كيلقاهم حداه. كاين اللي ما كيعرف قيمة الوالدين حتى كيمشيو عاد كيفيق هو. باش بغا دير ديك الساعة بدوك الاستنتاجات ديالك وديك الحياة اللي عاد كتبان لك حتى بان بلا والدين راه ما ساوياش، ولو كان الوالدين غيكون ويكون ويكون، بقات فايدة بوالو اللي عطا الله عطاه. كتوصل لواحد الاستنتاجات اللي ما بقى عندك ما دير بهم. صاي.